الولد راح مطلع الورقة وقراها. تخيلوا الورقة دي كان مكتوب فيها ايه؟ السلام عليكم. كان في اب وام متعودين كل صيف يروحوا يقعدوا عند جدتهم بتاع شهر ولا حاجه. ففي سنه من السنين كده الولد مش عاجبه ان هو يسافر مع ابوه وامه، فقال لهم ايه، انا خلاص كبرت بما فيه الكفايه، ايه رايكم لو انا رحت لوحدي؟ فالاب والام قالوا له يعني ايه كبرت؟ طيب هو انت علشان كبرت تسيبنا وتروح لوحدك؟ قال لهم اه، انا ما بحبش نصايحكم كل شويه، اعمل ما تعملش، روح ما تروحش، كل شويه نصايح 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 وتعليمات، انا مش عايز كده. انا كبرت وهقدر دلوقتي اروح اقعد مع جدتي شويه كده وبعدين يبقوا تعالوا حصلوني. فالاب والام قالوا خلاص زي بعض، طبعا بعد محايلات كبيره يعني. المهم راح الاب والام قالوا له بس على شرط، احنا هنوصلك لحد محطه القطر. فالولد قال اوكي ماشي، وصلوني لحد محطه القطر. الولد رايح بقى وهو فرحان ومحضر شنطته، خلاص كبر بقى، كبر ومش عايز لا اب ولا ام يكونوا وراه في كل حاجه ويحسسوه ان هو لسه طفل صغير. وصلوا لمحطه القطر، والولد وهو طالع الام راحت مطبقه له ورقه صغيره كده وحطها في جيبه. قال لها ايه دي؟ قالت له معلش خد الورقة دي، ولو حسيت بأي توتر أو خوف أو إن أنت محتاج لنا في أي وقت معلش اسمع كلامي، طلعها واقراها. الولد أخدها وهو متضايق بس علشان خاطر خلاص يسمع كلامها متعملوش بقى صداع. المهم طلع القطر، أول ما قعد بعد محطتين 3 جه اللي هو بيقولوا إيه، الكمساري اللي هو بياخد التذاكر وكده. فقال له هي فين تذكرتك؟ فالولد قال له تذكرة؟ قال له اه. قال له طب خلاص ينفع اقطع تذكره تانية؟ وهو متضايق جدا. فالكمساري قال له اه اوكي اقطع تذكره كمان. راح مطلع الفلوس وقطع تذكره كمان. شويه وقال له طب انت رايح محطه ايه؟ قال له انا رايح عند جدتي. طب يعني حضرتك عايز ايه؟ انا عارف المحطه، اول ما هتيجي هعرف وهنزل. قال له ماشي. طيب شويه والكمساري قال له شويه اسئله كده، الولد ما بقاش عارف يرد، سؤال يرد وسؤال ما يردش، سؤال يقول له طب انا مش عارف. شويه وبعدين وحد معدي راح خابط فيه، فقال له مش توسع، المفروض ان انت ما تقعدش كده، تقعد كده شويه. فالولد قال له معلش انا اسف. شويه وواحد وهو معدي راح دايس على رجل الولد، حبه في حبه في حبه. الولد اتضايق جدا واتوتر وقعد كده. هو انا كنت محتاج لابويا وامي ولا ايه؟ هو انا مهما كبرت برضه محتاج لوجود ابويا وامي؟ الولد اتوتر جدا وخاف. الولد افتكر الورقة ان مامته قالت له لما تحصل لك اي مشكلة او تتوتر او تخاف او حاجة تحصل وتحس ان انت كنت محتاج وجودنا، طلع الورقة اللي في جيبك دي واقراها معلش عشان خاطري. الولد راح مطلع الورقة وقراها. تخيلوا الورقة دي كان مكتوب فيها ايه؟ الورقة دي كان فيها حاجة طمنته قوي، بعد ما كان منتهى الضعف منتهى التوتر بقى في منتهى القوة، قاعد كده بقى ومترستق وحاطط في بطنه بطيخة سيفي زي ما بيقولوا، مبسوط قوي وحس ان هو مهما كبر ومهما كانت نصايح ابوه او امه بتضايقه، مهما كان كلامهم متكرر علشان خاطر يعمل الحاجة الصح، لا هو برضه محتاجهم، على الاقل محتاج دعواتهم. احنا كلنا كنا ماشيين بدعوات ابونا وامنا، يا ريتهم يرجعوا تاني لحظة واحدة بس. هقول لكم بقى الورقة كان فيها ايه. الورقة كان مكتوب فيها اطمن وما تخافش، احنا قاعدين في نفس العربية بتاعت القطر اللي انت راكب فيها بس في المقعد اللي ورا.